Hi، انا يامي. اذا انتم جدد هني او طلعت لكم بال explore او بال recommendation، حياكم. لا تنسون انكم تتابعوني وتضغطون على زر الاشتراك وجرس التنبيه وتابعوني بكل القنوات الثانيه، وهذا لانه وايد راح يساعدني و thanks. عسى دوم يا رب. Thank you كايدي، thank you. الحين هو لازم نفضي، شنو احط؟ احط القنابل ما نحتاجهم ولا شنو؟ لا نبيهم. لا شوفي، انتي حطي ببالك انك تشيلين بس 3 اسلحه. انت الحين عندك 4. اشيل بازوكا. شيلي البازوكا، خليها حق اخر مرحله. اذا نحتاجها لازم نموت عشان نرد ناخذها. لا عادي، اتوقع المرحله راح نخلي البازوكا خليها حق ويسكر بعدين. Okay. ما في، لا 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 لا. شنو بعد؟ شنو بعد؟ اذنك معاك، اذنك معاك، تربص العافية. بنريد نطور. Okay، خذيت heal، اهم شيء ال heal الصراحة. بس شي ready. بيو. يلا let's go. وصلنا الكهف اللي قال عنه تو مساء. Okay. That's the boat the woman used to get away. So, you two are really going to go through with this? Yes. This is not just about Jill, but the Ouroboros project as well. I guess there's nothing I can do to stop you. I will call HQ and try to get the withdrawal order rescinded. I will also try to get you back up. Try not to get yourselves killed. اشوى انه ما مات على الاقل. ايه باجي كلهم فنقشوا. تعال تعال خل اهيل الدم كلش. ايوه. اوه ضبان. Heard it before? That's the name of the director of Tricel's African division. Do you think she could be connected to Irving? It's possible, but I don't have any clue. عمي ليش ما اخذت الاغراض؟ مو شفت يمي قلت انت تاخذينهم. What does that mean for Africa? Not sure. خلينا نشوف شو يقول. But if we keep going, we're bound to find out. True. Let's move. لا بعد. عندك ظلمة هني؟ ها؟ لا لا زين في أشعة الشمس. أشعة الشمس. تربص العافية. كان كابوت. وي. لا واي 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 يا عمي قاعد يمص دمي. وين هذول المراقة؟ المشكلة ما يعطون شيء. كنكبوتات كنكبوتات. يعطونا القرف بس يو. لا لا، يعطون. Okay. اوه، كنا بلشنا نحكحك. يمه. يا ايش رايك اجيب لك عنكبوت بصجي؟ لا. عادي، حيوان اليف. ليه في يبي ينتبه علينا، انا اشوف. خله بدارك. يمه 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 يمه. بس لازم تهتم فيه، توكله، داري. يمه. والله لا تشوفين ايش كثر طلعوا لي. يا ابي، وين رايح بروحك؟ هذا شنو؟ مو راضي يهدني. طلعوا لي يمكن 7 8. يا ابي تعال ولك. ما اقدر اسوي شيء. والله عندي وايد، عندي وايد. زين تعالي ساعديني، ترى خلص رصاصي. لان انت رايح بروحك، ما ادري ليش. ما عندي رصاص، ما عندي رصاص. هم طلعوا لي فجأة. شو مساعدك فوق اصلا؟ شفت الزرقاء هذه الميدالية. ايوه. يمكن طلعوا لي 20 واحدة. طشرت نصهم والنص الثاني شقني. كان وايد. هذا هني في. ايوه. هذا هني بعد فيه. ولا كل مكان فيه. فلوس فلوس. فلوس فلوس. توك تدري عن هالحركة؟ أنا لعبتها من زمان ولحد الحين متذكرة. شنو هذا؟ عجيب كهف في صراحة. مدينة داخل. هذا أتلانتس يمكن. أتلانتس. شوف هناك شنها الزرقاء تبين. مدينة أتلانتس وين؟ أي كاي تلمع تلق. هذول خفافيش ولا شنو؟ خفافيش بس اللي شكله مخايس. هذاك لا أشوفك واحد. تذبح خفافيش. حلف عليك القنبلة وانحاش. Such a place existed here. امشي امشي. Looks like there's been some recent activity. اي والله خفافيش، شوفهم. I hope Irving was telling the truth when he said we'd find answers in this place. مدينة جوثم. ايه هذه مدينة جوثم. اوه، هذه اللي تغيرين ال light وما ادري شنو. صح؟ هذه ايه. زين متذكر. Food is here. بالعافية بالعافية. أنا يامي عازمني على ماك. الله. يلا بعشوي بعشوي. يم يم. هذا العنكبوت ها؟ هذه حق يامي يامي. أمانة أعطيك هذه، أعطيها حق شدو، شدو يحب اوه العنكبوتات. إيه، يلا ايبيها، هو يحب الحمراء. يلا. اللي فيها سم أكثر. زين طقيها، ما عندي رصاص أنا. سكينة سكينة. سكينة. خذ. أح. قرب قرب إيه. يوه. يمه. أنا عازمكم. جوجوينا عازمنا على ماك. كبتشروا يا جماعة، كبتشروا. أول مرة يقول كذي. أول مرة يقول شيء زين بحياته. كفو كفو. خلاص جوجوينا خوش واحد الحين. يبا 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 يبا. وخي. يلا قول. تدري لو ألاقي شي بحياتي؟ أوف. ما تدرون عني أصلاً. أوه. أطلع وما أرد. يمه لقيتيني. بيخلصون بيومين، وين بي؟ هذول ذهب. أيوه، من يخلصون بيومين. اي والله صح، ذهب. ذهب، فلوس فلوس. ولا يعني. جي. بوقة بوقة. همبوقة هبوقة. لا، فرقونا العذال، فرقونا. يامي لا تموت. نوكف. وين الكلاب؟ قطوها وانحاشوا. اخر شيء help help. والله قطونا، ترى كانوا منخشين. كلاب زالة. يا بي. يما يما، بوقة بوقة. انا ما شفتهم وكنت اخاف. ويما كاهم. ولا صار فيهم شيء اصلا. شوفي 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 النذالة. يامي دمك ما بشر بخير يا يامي. انا اموت من زمان. انا قلت لك ايه، انا قلت لك ايه. هم حاطين الوحوش اكثرهم اقوياء عند كريس. وين المساواة بالموضوع؟ انا فوق زحمة طقيتهم قنابل. لا ما عندي رصاص، ما عندي، انا ما عنديش shotgun، خل اغير احط. لازم تاخذ لك heal، لازم. بيع الجواهر وخذ لك heal. خل اخذ heal. انا ما ادري ليش احس الجنطة يامي اللي عندك ما تسوي شيء. قصدي ال shield يسوي شيء؟ المفروض. إذا ما يسوي شيء شيل الشيء ما في مكان. أنا أبي أشيل يا عمي، خل أعطيك هذه. واحدة؟ هذه اللي معاي. ماخذ مكان على الفاضي، أبي heal، أحط heal. أنت ما أعطيتني 30 طلقة بعد؟ شنو؟ لا. بالغلط. او ما ادري، لا مو بالغلط، اللي غلط تحت. اي بالغلط. عطتني اياها. المفروض اطق ريموف، طقت قف. شفت شلون؟ كرم الكرم. زين شو اسمه، دام انت عندك رصاص رشاش اعطيني shotgun عشان اشيل هذا الرصاص. ابي shotgun عشان شو اسمه. اسكت اسكت، انا عندي زحمه. وين عندك زحمه؟ رشاش. You have رشاش. اقول اخر مره راح اعطيك shotgun، انسى. Why this? وين ال heal مالك؟ لحظه للحين ما خذيت. طيب. Okay اخذ heal. انت لو سمحت جمع رصاص حق نفسك، انا مالي شغل. انا قاعد اخليك تاخذينهم من الارض وانت خلصتيهم علي. لا والله. Yes. نشوف. Thank you Kaidi for the sub. Thank you والله. Thank you. ننتظر ال shotgun. لحظة، ال shotgun اللي عندي هذا 100 100 300. ثاني كم؟ ولا اقوى. Okay. حسافة. والله حالاته لو حاطين شو اسمه، تقدرين تاخذين رصاص تشترين. يلا I'm ready. هذا نرقص قبل ال fight اللي راح يصير. ايه النصابين. خلي هذا مو بس اذكياء، اقوياء. شوفوا شلون يجهزون طابوقه ايش كبرها. نصابين. Shotgun time. انا اقول خلنا نذبحهم بعدين. اوف. اوب اوب اوب، ايش صار فيك؟ صدقت ان عندي زحمة؟ اخذ heal، دير بالك انت طقة وتموت. انت كاف. ويتك بسرعة. صح. ترى في هذا دم احمر هني، تعالي خذيه. اي okay. اي والله مدرعين هذول، ما منهم فايدة. يلا عشان لحظة. خذي هذا، تعالي. شنو؟ اعطيني ال heal اللي عندك، الاحمر والاخضر. Thank you. Welcome. تعال تعال. Yeah. الله فلوس! يا ساتر. فلوس. شوفي هني في صخرة، في شيء. وشلون رحتي هناك؟ كمل على طول. فلوس. اشكره على شال وسكر. GG والله. شنو هذا فاضي؟ Bat قصوا علينا. ماليش دعوة. هذول الكنز. شفت شلون قصوا علينا؟ عبالنا كل ما نبطل وش اسمه. في واحد وراي. ما بالك. Stomp stomp. واي واي واي. في مال شو اسمه Magnum. والله عبالي انت واقفه يمي. الحين انا زومبي. لا عبالي واقفه يمي انت تطقينه، اثاري هو بروحه. ايوه طشرته. دير بالك دير بالك، في صناديق هني. اي قاعد اخذهم. وعليكم السلام ميدو، welcome. خليتيني بروحي، خليتيني بروحي. لا. شلونك؟ عساك بخير؟ اخيرا راحت الموسيقى. عسى دوم يا رب. انا تمام الحمد لله، بخير وخير. تعالي تعالي. وبخير. خليها هي. يلا، خذيت الجواهر بكل مكان؟ ما خذيت اللي هناك بس، ولا في بعد؟ انا بسم الله الرحمن الرحيم، بغترات. هذا خاطقهم من بعيد، لحظة. شكرا شكرا كايدي على ال resub، كثر الله خيرك. أوه. خرعتيني. شلون يا كذي؟ سيدتك. انا خفت خفت، واضح انها حيل مندمجة. وعليكم السلام كابتن، welcome welcome، شلونك؟ عساك بخير؟ يوم. طقي القنبلة، القنبلة اللي بيدهم طقيها بس. ايوه. احنا هنا، والله انحاشوا. حسيت بتخافين بس قلت عادي عادي، ها لا اصيدك، خرعتيني. welcome لوفي، تمام الحمد لله، انت شلونك؟ أوه. زحمة زحمة. آه. فعلا تغلط عنك اشوى. ولا سوى فيك؟ ايوه، خلصت كان فيك المصيبة. هناك بايه. انا تمام الحمد لله كابتن. عسى عسى دوم يا رب لوفي. الله المكان وايد. اشكالها في boss. ها انحش. ما يحطون شيء هم ببلاش. تعال تعال مني، تعال مني. وينك انت؟ هناك، okay. لغتنا احنا السلام، كل سين صاد. كيفك؟ يدوم غالي كابتن. نسيت الكلمة. كاهو ابو كرم اللي قال لك ان بدليات، يعني شنو؟ شنو يعني كلمة بدليات؟ بعد ترى في شو اسمه لا، قنابل. روح الباب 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 الباب. لا لا خلهم، روح انت الباب. يا ميجا يمع. بدليات، اي بدليات. كفو والله لحقتي على هذا. كفك طيب. اخذ اخذ كل شيء، انت قاعد تخلي الفلوس قاعد الاحظك. في شيء بعد؟ ما في. شفت شلون ميدو؟ قاعد اقول لك بدليات بس انت ما صدقتني. عادي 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 عادي، مش مشكلة مش مشكلة. دير بالك في فخوخ هني. متهورة. GG. اشوى ان انا ما قاعد اضغط شيء، ما ادري ليش، يمكن عشان PC. صدق ما في تضغط؟ او كريس. هذا خرص خرص. كريس. يا ربي العدوى انتقلت حق كابتن. يما يما يما. اي انا اذكرها بالسوني اني كنت اضغط X X X مربع مربع مربع. بالعافية بالعافية. دجوينا يقول لك the food yummy was amazing. اوه بالعافية. amazing amazing. Amazing. لا، هو المفروض يدز لي علشان شاي. اتاكد واسوي حكم او احكم على الموضوع. انا ابي شاي. بلد ما سمعت مساع قال دجوينه انه هو عازمني انا وانت على ماك. اوه صدق؟ متى؟ يلا يلا. يعني مو قاعد اقول لك دجوينه صار خوش واحد. سبحان الله، سبحان مغير الاحوال. اي، وش لا نحسده، صار خوش الله الله واحد. هدى، الله هدى. دزوا link بعد. بسم الله الرحمن الرحيم، اخرج اخرج من دجوينه، اخرج. اوف، هذا خوشيني، خليه، بالعكس ما فيها شيء. هو يني كريم بس ما ادري يخرع، مو متعودة دجوينه كذي. انا اتذكر ان هني كان في هذا كاكا. يامي يامي يامي، عندك sniper؟ Yes، وين؟ تعال طق هذه. ايوه. Welcome back ملقوفة، welcome. Welcome ملقوفه، welcome. شوف هناك ولا المكان. خنطبيطه. Sniper، yes، sniper. تبي تطيحين ولا لا؟ لا، اليوم الشباب متغيرين، شفت شلون ابو كرم؟ وش طلعت تحسدنا؟ اللهم لا حسد. الو ايم. ابو كرم، شلونك؟ إيه. شو اخبارك؟ من زمان عنك يا صديقي. اوه bat، تعال خذي. وش هو؟ وينك؟ عشان لا تقولي انا ما اعطيك. يلا يلا، هذا شيء في الطوف. Come on! الله هداكم. وينك؟ عشان بس تعرفين اني انا مو نحيس. تعالي، وينك؟ وينك؟ تحت. Come on! ما يبين عنك في الخريطة؟ انت تحت. في اغراض فوق وايد. انت تعالي الحين هني، راح يلا يلا. راح نرد فوق. نبي كريس ضد وسكر. اي والله وسكر ما الله. سكرا سكر، اكيد بعطيني يا النصاب. ها. انا ما عندك مكان. ما له شغل، ليش درج اني ما عندي مكان؟ شفت اغراضك يبين عندي. صدق؟ لا، اقدر اشيل لو نصاب ابي كان كبير. شلت. كان جيتك وعطيتك من اغراضي صدق أحلف. ما تحمدين النعمة، ما تحمدين النعمة. احلف، اول شيء احلف. ولا. قول بعطيك اياه. ولا. دقيقة دقيقة، في اغراض فوق، صبر. والله. في اغراض ولا ما يكفون عندك مكانه ياخذهم؟ اي والله انتقلت عدوى الصاد. اصبر اصبر، نشوف شنو في هناك. احلف والحياة صلحفي، والله الحياة صلحلف. وبين مكان متاهة. الخفاش اذا ذبحته يعطيني شيء؟ يا ويلك، انا شنو قلت لك؟ اتوقع واضح انه يعطي شيء. لا تعطي، لا لا، ما نبي شيء من الخفافيش، خلهم، خل عيالي. خفافيش خفافيش. تن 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 تن. انت الحين تحت، okay. طالع طالع ابو كرم يقول لك اي يامي حيلك بالخفافيش، اسكت انت بعد. لا. طالع طالع، حتى الكابتن يبي له مطبق خفافيش. الو. اوه رشيد battle pass، اشيك عليه، اشيك عليه اليوم بالليل ان شاء الله. الصوب الثاني بات راح اخذ. شنو في cutscene؟ في شيء؟ في trailer؟ يا ساتر، انا ملقوفة انا من، خليني ساكتة خليني ساكتة، لا اقول بدليات. شنو؟ قولي قولي شنو؟ مكبوس bat. الو يمه، خفاش يبيض ولا يولد. Exclusive items، okay. إيه، لا لا دجوينة، توك انت خوش واحد، توك انت كنت خوش واحد. وشوربة الضرم مع بشر. ابوي لا، ايش فيكم؟ ابوي صدق ايش فيكم؟ الو طلعتوه مني. لا لا، تكفى تكفى، كنت خوش واحد توم ساع، ما مدانا نستانس منك، اعوذ بالله. عاد ال battle pass ان شاء الله احلى من اللي طاف، لان اللي طاف ما له داعي صراحه. واي cute. ما كان في شغلات حلوه. يامي صوتك اختفى. موجود. يلا كذي زين، لان صدق الاول ما عجبني كلش، ما كان في شيء ما يسوى. Good emotes, nice. مرق شبزي خفافيش. لا انتوا لا هذا وضعكم نشيك عليه اليوم حرج. بالليل ان شاء الله. خلكم من الخفافيش، شنو تبون؟ يبي له ملوخية مع شاي حليب. جربي طقي خفاش، خلينا نشوف شنو يصير. لا ما راح يصير شيء ولا راح اجرب ولا حتى يامي راح الافاتار حق شو اسمه؟ الافاتار حق ال PlayStation ولا يصير حق ال PC بعد؟ ايوه. لا تشغلون الطناقر اللي براسي، ديروا بالكم ديروا بالكم. تعاقدنا، شو المكان هذا؟ مكان يصعد ومكان ينزل، شو هاد؟ ولا قلنا المكان هدوء على الفاضي، ما اتوقع. Tomb Raider وانا بيم كنا مكان Tomb Raider كذي، كنوز ما كنوز. ايه Indiana Jones. Shit. لا اصيدك كابتن، راح اعصب الحين. يما يما هني ولا هني؟ قنبلة. والله والله شفتوا شلون لما اعصب شنو اسوي؟ يما يما افقركم. هفق يما. لحظة، لا تروحي لا تروحي لا تروحي، لحظة لحظة. بطق، خربتي علي، بطق headshot. لا يا يما خربتي علي. انت ليش ما تاخر عني؟ ايوه شوفين هلا شلون يرقص لما تطقينه بالرشاش؟ اي طخ طخ. اح ولا في واحد قاعد يطقنا بقنابل. اي بات لقميهم. اي والله ارقموا. تعال تعال خل عاجك تعال. وقف وقف. كيف كيف؟ تخيل خامس اي راح يكون نار من صدق كابتن ولا؟ راح يكون نار. يمكن راح يكون من اقوى الريميكات عندي. ايوه الخامس اذا سووا له remake؟ الخامس ايه. والله راح يكون قوي صح، اذا سووه صدق راح يكون قوي. اكشن وتصوير واشكال ولا لا، وشنو يخلون شكل جل نفس اللي بالثالث ولا راح يكون نار. اوه تعالي هني في رصاص full حق لا هم فلاش هذا. قالوا اصلا عطونا تلميحه بالرابع. خربتي علي. الله الناس ختموها وخلاص وانت الحين انت وينك؟ العجلة الندامة. لا فيني. لا في ورا اول تعال. في رصاص هني قاعد اقول لا تعالي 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 اخذي هذيلا اخذي هذيلا. قالوا done ها خلاص. طريق ثاني يعني ولا شنو؟ زين انت إيه، لأن انت هناك روحي في تحت واحدة. لان في واحدة هني. خلاص انت خليك هني، انا اروح تحت. لا، رحت انا تحت عادي. يا الله، نسويها بسرعة بسرعة. يلا يلا. Come on! كل هذا أبا راح اموت. أبا كنا زحمة وايد عندي أنا. آه. سوها يا أمي بسرعة بسرعة. يلا. Come on! اي والله يبي له، حد يبي له. حاول تجي بسرعة. يا عمي زحمة عندي. يلا يلا، انا يجي. شنو توك ماكل الحين KFC؟ الو شنو فيه؟ والله ايش كثرهم عندي بالطريق كانوا. وين الحين يصب؟ لحظة، أول شيء اخذ الأغراض وتعالي خليها هي. هذا كان جاية. عندك شيل ولا أنا أعطيك؟ لا أنت عطني. شكرا أبو كرم على ال resub، كثر الله خيرك. Thanks. شنو؟ لا. ربي فلس، ما في. هو الطريق وين؟ ما أدري والله، قاعد أشوف. لا مو هني. وعليكم السلام مودي، welcome كاكا هني. شلونك؟ عساك بخير؟ Welcome. Come on! صح. كنتاكي أكل صحي صح. يسوي لك غسيل معدة طبيعي. تكفون بيلعب معاكم أي لعبة ولا قصدك Resident Evil 5؟ عسى دوم وانت بخير يا رب. يلا checkpoint check. ها اوه هو اللي رجع. إيه. اي والله Resident Evil 5 مهما تلعبها ما تمل منها. قنبلة. اح. يابي. يمه ما مدى. فجرت نفسي. ايش قاعد تسوين؟ انت كنت بتذبحين نفسك مرتين. يامي focus. انا خلي طالعني وانت طقي من ورا. لحظة، خلي طالعني. وي وي وي، خلي طالعني. انت ردي ورا، خلي طالعني. اوه لا والله مفلسين. بخليه اللي طالعني انا. ها لحظة، في حطيت قنبلة هني. لغم ننحاش. تبي ننحاش؟ لا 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 لا. ايوه. إيه okay. شاطرة طشرتيني. هذا فيها ماك، هذه فيها ماك. مني ليش؟ هذه فيها ماك علشان damage يزيد. ذبحتيني مع ال boss انتي. طماط. شوفي قاعد نمشي واحنا كل واحد حاط ايده على خصره. شوف شوف الدم ولا ايه. انا ما ذبحتك مع ال boss، انت ال boss. يمه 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 يمه. ما هالمكان يكون ما فيه زرقاء، لازم يكون فيه زرقاء. بلا خذيناها متوسع. صدق؟ بعد اي اللي قلت لك تعال sniper. بدنا بعد. يا ساطر يا ساطر. الحين طار الدم كله والحين يطلع لنا شو اسمه ويسكر. يمه يمه يمه. The preparations are almost complete. Preparation. Then we can leave. هذه الكلبة؟ اوف الكلبة صراحة. يما يما. لا لا مودي احنا ما نسوي skip. ايه. Las Plagas was such a success. When you first arrived, I had my doubts. And now Ouroboros is complete. Your position at Tricell is secured. Oh, I have my eyes set on something much bigger. You'll be needing a partner, right? Someone suitable to join you in your new world. I believe I've proven I'm worthy, haven't I? Perhaps you have. يما اوه هذه غير. It appears your old friend Chris Redfield has come to pay you a visit. Do I sense concern? The plan is in its final stages. I will not tolerate delays. شي جي جي. والله. The new superior breed creating a new world generative virus. I was to become a god. That right is now mine. Allah, Allah. I believe I should thank you, Spencer. سبونسر سبونسر سبونسر. اوه وصلنا احنا 4 chapter 4. Yes. No ما نبي glitch فلوس، ما نبي قلنقش، لازم ان نعاني. شنو في الحين يجي لك شادو يقول لك اعاني عربية ولا انجليزية؟ وي اي تعرفين سوالف شادو؟ مو قالها مرة، بغيت اسكر البث اصلا. باقي كم chapter الحين؟ رابع، باقي تقريبا شابترين. اي، لانهم ست chapter ات، بس كل chapter في 4 1 4 2 كذي، عرفتي؟ فتقريبا العيوز يشبه العيوز اللي يحكم لعبة ريمونز. العيوز اللي توه sponsor. sponsor. اي، انا حافظته صم هالجزء هذا. يما صحلية ميدو، صحلية. nice nice، والله تهكر البث عدل، كل شي صاد. الله، فلوس فلوس. يمكن هذه أكثر chapter فيها جواهر. صحلية صحلية، اي صحلية حق التماسيح. لقمنا لين قلنا بس. من يبي عوار قلب؟ كلنا نبي عوار قلب. اي والله عوار قلب. ايام ياخذ وياك heal ها، لان مسافرين احنا heal. إيه، انت ما تقولي لي ال heal الا بعد ما ادفع كل فلوسي. والله GG. والله GG. GG. نحصل المرحلة. يلا قاعد تشوف دمنا مولع الاحمر. يلا شلون انك انت خذيتي واحد؟ حاط عينك عليه. نيتك واضحة. يلا يلا يلا، هي ولا دمنا صفر. ما قاعد تشوف؟ ولا طيروا طيروا طيروا. نحاشي قبل ايامي، نحاشي قبل ايامي. يا حد نحاشي قبل ايامي. مسكين يامي بعد متفجرات. اي هذا chapter الليزرات. cute cute الخفافيش يا ميدو. العملاق قصدك مودي؟ ولا درع يقول نفس كذي يقول. امه ليزر انا بي وراك. فكرت انا يا ساتر. شي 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 yep yep، عارف الطريقة هذه مودي، بس بخلي يامي يتعذب شوي. وي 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 وي. شنو قصدك تعذبيني انا؟ ليش؟ عملتي ايه؟ في حركة انك تسكر الليزرات، بس ما راح اسويها. انا اعرف، انا فنان اعرف. صدق؟ يلا. كان اليد بيوصل. منو؟ هذا ما تسمع صوته؟ بلا قاعد اسمع. وينه؟ وين شنو؟ وين هذا اليد؟ كفو كفو يا ميدو. وكاهو ولا يامي. روح روح طقه طقه طقه. خذ طقي طقي وانا اسوي ال uppercut. بس ما عندنا heal. لا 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 لا. وخر وخر يا ابي وخر. كل هذا ليش ما علمتيني مكان اللي يطفي وش اكو ليزر بعيد. يا ساتر ذبحتك. هاي انت اللي ذبحتيني؟ okay دقيقة، انت دمك نقطة. اشوفك. لا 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 ما نبي تبرير. انت قاعد تقولين وخر علشان من بعيد تفجرين فيهم بالقنبلة مالتك هذه. انت طق وتموت، مالي شغل، انت already مدمج. No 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 no، ما شغل. يلا let's go let's go let's go. هذا اللي يب بطل كبد. Dead by Patty، اسكت انت. ما في heal صح؟ ما امبلا امبلا، انت شوف الدم. تعالي خذيهم خذيهم خذيهم. صدق. بعد رصاص حقك وقنبله. ترى محتاج قنبله يعني. لا على ما ابدل القنبله وهذا انا عندي shotgun، اطشرهم بال shotgun. Zero ها كفو كفو. انا ادري قاعد تمشون معي بس هم كفو. انا بنطرك تتعدى بشويه، اذا هذا وقفت الليزر. اطقه ب sniper من بعيد؟ اوه شفت هذول الزومبيين اللي كانوا يم شو اسمه؟ الليزر؟ ترت. لازم تطقهم. شكرا كابتن، كثر الله خيرك على ال gift sub. ولا خرعتني انا، خافت. انت شوف عندك ال sniper، فشغلتك الحين سوي zoom عند الليزر وطق الزومبي اللي هناك عشان تريحنا من السالفه. Thank you thank you كابتنو thank you. تعال في هذا رصاص sniper. انت قاعد تتدمج وايد. قاعد اتهاوش وياهم انا. والله عشان مسطرين. هذه مو كنا ضحكة واحد من ون بيس؟ اي هذا منو هذا؟ سيزر؟ سيزر. بيتزا بيتزا. وين؟ بيتزا بيتزا يما. تعال تعال في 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 انت ما شفتي صعب على يما. لا لا خليك خليك بعيد خليك بعيد خليك بعيد من الحين قاعد اقول لك خليك بعيد خليك بعيد. طقي طقه وانا اطقها بركات. هذا الحين مو راضي يموت. والله والله حكرناه بالزاوية ولا اكو فايدة، ولا اعطيتني بوكس وياه. اوف مات مات الكلب. شفتها ورداها لي يامي، اعطاني بوكس. صار عندي صب. صب. انا باقي 3 كور او 3 دوائر. ما في هناك شيء هناك. انه يامي sniper احسن والله، فكنا منهم دمنا كلش. بالعافية بالعافية ملكوفة. برب take your time. 2 بس بقى. اي 2. اطق منه، ما قاعد اشوف احد اصلا. طق اللي ب snipe. تعال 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 تعال. واي لا، انطر انطر. تعال تعال. لا يا ابي بسرعة. لا اصلا مو هني بعد. اخ تعال تعال، عندي heal. وينك؟ لا مو هذا. اي من ورا، نسيت والله. بسرعة بسرعة يمين. اي لا لا وقف، لا وخر وخر الليزر. تعال بسرعة بسرعة مني. كا هني هني. ولا لا، اصبر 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 اصبر، انا نسيت هم. تعال تعال. ولا صبر. بسرعة ها تعال. اسحب عليهم اسحب عليهم. هني انا اتذكر. تعال تعال. okay باقي الثاني ليزر اللي هناك، وروح نطفيه بعدين نكمل. ها هلا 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 عزيزو. ايه مكان خايس، وصلنا صوب ويسكر. ضحكة كايدو. هذاك في واحد ثاني صوب الثاني. هلا هلا مودي. قاعد في ايتمات هني هسه. ايوه يا شيخ نوقف الليزر. I told you يعني. You told me, I told you. Let's go, let's go, let's go. يا رب. لا ما راح اجي الحين، بجمع اللي ساعدت عليهم. في شغلات ثانية يعني؟ استهانة بصديق. استعانة بصديق. okay الحين نروح من هناك. يلا انا ناطرك هناك. اذا وصلتي صوب وسكر بتوقفين؟ لا ما اتوقع لحد الحين يعني، ما تو الناس اني اسكر البث. يعني ممكن شي 11 وشي، وباكر ان شاء الله نسهر نسهر. قدامك قدامك شو اسمه؟ Thank you. I know I know. Yep yep، لأن دوامات عندكم فحرام أكمل. ولا جاي لك هذاك العملاق؟ يا انا؟ في احد جاي لك انت يامي؟ وينك؟ ليش رايح هناك؟ قاعد اطالع اذا في طريق ثاني او شيء. وين جاي لك؟ اي كاهم كاهم الكلب. ايوه حلو. اتب. شيطان شيطان. شيطان زين. حيوان. ها يعني حيوان فرقت. حيوان ها؟ تسب الهندي عادي. حيوان كلب. تعال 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 خل اعطيك هذا ال sniper. زحمة. وخر وخر وخر. وش والله عبالي بتموت. قنبلة بالضبط قنبلة. يامي يامي تعال عندي. انا مت. قرب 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 قرب. يطقوني. مسكرين الطريق علي. إذا عندك فلوس فلوس heal. Okay. اسكت يا دجوينة اسكت، صار spicy والله. ايش قاعد تعطيني قنابل ما عندي مكان ولق. حطي عندك بس صندوق او شيء. مليار. انت لو تدري كم فلوسي انا بالسوني ولا لو عندي كل المسدسات ما تخلص، يعني ما يحتاج فلوس. تخيل ان عندي بالسوني RPG ما يخلص. يمه يمه يمه. بس حسافه ما يصير سوني و PC، لو يصير هو خلصناه بساعه. بيم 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 بيم. الذهبية اي اذكرها، glitch البيضة الذهبية. ولا شنو هذا وين عاد؟ ولا يامي قاعد تشوف وين عادونا. عند الثاني كنا. لحد الحين ما خذينا الثاني. صبر صبر يامي مع بعض، لا لا نروح بعيد عن بعض. زين. وعندك كل شيء انت يا مودي، بس مشكلة انه ما يصير بالسوني، قصدي بال PC، حسافة. هناك لا يكون اللي خذيتهم وانا تمساء موجودين. لا ما اتوقع دونا لهالدرجة. مبلا مبلا والله. احنا لما دشينا هالمكان حط checkpoint. لا لا والله موجودين كانوا. Come on. Come on. ايه هذيك ما ابي بطيقة اخسر. اي وايد رجعونا وايد. لا تروح بعيد خليك هني. ها؟ عاش عاش كابتن. شوفي فوق، قطع فوق، ما حسبتكم الثاني. اي واحدة. اي قطعة الثانية اللي غزك ما انحسبت. شنو هذا؟ ما قلت هذا مو راضي يموت. الحين بي من صوبك هذا العملاق. Okay. ما بيطقه. يا ابي وراك. اوه ما ادري انه بيجي من الصوب. ناطر الصوب الثاني. كارك ترى. بس مات مات مات. والله بيطق، كان بيطقني. تبين نهير ولا تو الناس؟ لا لا امبلا امبلا. يلا هي. دقيقة دقيقة دقيقة، تعال تعال، احذفني هناك. بعد؟ في heal، اي في heal، ان شاء الله ما راح يعني، ما كان عندي مكان اخذه. كان في heal كهوي. Prep 5 minutes, take your time. بطلب أكل وأجيك، ما تروحون بعيد. بالعافية مقدما مودي. موجودين موجودين. Okay جاهزة؟ خلينا نشوف. صبر، هذا ما فيه. Okay. Ready ready. شنو؟ يامي انت طقيت continue؟ Continue ايه. متأكد طقيت continue؟ اي والله. يلا fast run fast run fast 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 speed run. قلبي قطع. وين احنا كمان؟ يا عمي على طول روح عند الليزر. نوم العوافي نوم العوافي. شكرا شكرا على مرورك. وأنت من أهله وأنت من أهله. على طول الليزر. أنا رحت يمين يمين. هذا الطريق. إيه الليزر. وين أنت ليش رحت هناك؟ الكلب. طقي طقي. قيم نفسك. Okay. هي وياك. في احد وينهم؟ Yes في واحد قاعد يصرخ. Heal. ايه لحظة. بس. صدقين كنا في احد طاح بالماي وما مات؟ Come on! يلا يلا. واو مش حلو. بعطيك هناك. قاعد اقول في واحد بالماي. اوف هدوء. أمه. روح روح. نسيت ان هذا الممر بعد. لا بكل مكان. وين؟ ما مداج ما مداج، بس اهم شيء انه وصلنا عند ال continue. تسمعيني باتو؟ Yes. لا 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 لا. سن القم عشان مرة ثانية ما تروح بروحك. ما رحت بروحي انا. بنقعد طول اليوم الحين 4 ساعات بس على هال chapter. خلص نخلص نخلص. Speed run speed run. وين؟ لا تقول لي انا، لا تقول لي انا. شلون هي ما انحسب؟ ما يصير. خلاص طاح ما راح ينحسب. حدا حدا. يا ربي. ولا لا. مات بسرعة. أوه. يلا ناطرك. يلا wait. والله المفروض ما حاشني. اوه ابو وليد، هلا ابو وليد، welcome welcome. Okay لحظة دقيقة دقيقة. شو ماتوا؟ ايه طقاهم الليزر. ايوه تكينا من هذا. شنو صار؟ في واحد ثاني بعد، وين هذا الثاني؟ الكلب عبالي طفى. اي والله كهو الثاني. لا لا في هناك طقه هناك. مو طالع لك الزومبي؟ لا ما قاعد اشوفه. لا لازم نطق الزومبي. دقيقة اروح هناك. رايح وشنو رايح وشنو الليزر؟ لا هذا شي حكر. مليق مليق هذا. خلصنا من الليزر. اوف. عليكم السلام، welcome welcome. الحين اليسار ولا نروح ننط هناك؟ نروح لا لا نروح هناك هناك. يلا. شلونك؟ عساك بخير؟ الزمن عنك يا ابو وليد، welcome welcome. Welcome welcome فهد welcome. عسى عسى دوم يا رب. دير بالك العملاق راح يطلع من وراك. ايه. رايح رايح ولا رحت خلاص؟ Okay okay، enjoy enjoy، وقول لنا رايك عن الفيلم. كاهو صوبك اهو. يا خليه ينزل بس. ذبحته؟ Yes. واي يمه خراني. الحين طريق اليمين. ايه اللي هناك. عندك طلقات shotgun ولا ما عندك؟ عندي. تعال اعطيك هذا. أول شي دقيقة، خل نروح نحط القطعتين، خل نشوف يصير checkpoint. لا خلاص خلاص، بس انه تعال تعال هالصوب. خلاص اطقهم لك من بعيد، لحظة. ايوه كفو. والله من وين يا اللي وراي؟ وراك وراك يا عمي وراك. بس طشرتهم طشرتهم. اوف فكينا منهم؟ ايه اخيرا. ايوه checkpoint. ايه انا بنزل تحت بشوف في شيء ولا لا. احطهم؟ ايه حط. ولا كنا هذا موبايل قديم، النسر الذهبي. المكان. ويسكر. يا ساطر يا ساطر. وعليكم السلام مالك، ويلكم. شلونك؟ عساك بخير؟ لازم تخرعني بالبداية ها؟ من أنا؟ إيه في، لا في عناكب. زين ليش ما يعطون شيء هذول؟ تمام الحمد لله، وانت شلونك؟ بخير بخير. انت تذبحين عيالك الصبايدر؟ تعال تعال انت. عسى عسى دوم يا رب. كان كبوتة تسي والله، كان كبوتة. يمه شفت تبيني اسويهم انا؟ متذكرتهم. صدق؟ الليزورات تبي اسويهم انا؟ يلا سويهم. شفت هناك في دري، روح اصعد هناك عشان لا يحوشك الليزر وتموت. هني هذا الباب. في باب هناك؟ هذا ممر كذي. وفي جواهر عندك راح يحوشونك، خذهم. okay. راحوا عيالي. ان شاء الله عاد مو اكون ناسي المكان هذا. دقيقة. بس خلاص في جواهر غيركم. اي بس بعد شوي الاصعب. كذابة. شكرا. اهي في جواهر غيركم باللعبة؟ لا كذي نستحي يا مي شوف صاحبك. منو؟ حمود. هاي سوالف حمود. اي يقول في جواهر غيركم باللعبة. اسكت يا كنكبوكة، هذا اكيد فخ. ادري بسوالفكم، اللي يقول كلام حلو هذا فيه فخ. فخ فخ فخ، it's trap. اي فخ فخ. هني الحين اصعد فوق لان الحين الصعب. يلا. ان شاء الله اكون متذكرة. ايش رايك حمود وانا اصيدك؟ يلا خلينا نشوف الذكاء. مو الذكاء، الذاكرة قصدك. الذاكرة. حمود شلون الوان اللعبة الحين وياك مبينة؟ تمام؟ ولا وايد احمر ولا شنو؟ بسم الله نبلش. لا غلط، دقيقة. هذا يما يما يما. أبغى تحكم ال PC غير. دقيقة، هذا يمين هذا يسار. okay okay، again again again. اسكت مالك، اسكت. التحكم غير، ما له شغل. Again again، بعدين نضبط. لا بالعكس، اي كذي. انت الحين قاعد تلعبي بال joystick هذا بال keyboard، وانا قاعد العب بال joystick؟ لا لا، انا بال control، بس التحكم طالع لي مال، تخيل مرات يطلع لي keyboard ومرات يطلع لي Xbox، شلون ما ادري، لا تسالني. ما قاعد يطلع لي تحكم السوني. لا لا. ايه حطي هذاك هني، لفي هذاك. ايوه لفيه. لا لا، صوب الثاني. خلاص قلنا صوب الثاني. إذا طقيت الماوس يطلع لك. مو طاقة الماوس أنا. اللي بالنص، اللي بالنص، إيه اللي بالنص صحيح. هذه أنا مو شاكة فيها. دقيقة، الليزر كذي كذي. لا هذا غلط. كذي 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 كذي. هذه اللي لا، هذه اللي لا. هذه كذي. لا اتوقع صح. اغيرها بعد شوي. هي دقيقة، هو في شيء واحد غلط. دقيقة. Welcome back. وعليكم السلام. Welcome. بسم الله، الله يستر. لا انا اتوقع صح. قول له زين اشوى. الحين دير بالك لا تحترق. Welcome welcome من نور، welcome. طبعا طبعا. بعد ثاني؟ طيب ايه للاسف. وين الدري؟ دقيقة، دش الغرفة. لا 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 لا، تعال تعال هني، هني في نص دري. هو في كذا واحد، لازم اسوي هذا ولازم اسوي البيبان. تقدرين تعدلين الازرار من Steam؟ صدق؟ شلون؟ ما اعرف. فجري قنبلة عشان اي. Okay دقيقة، انا ابي اسوي، دقيقة ابي اسوي هذا بس مو النهاية. لا مو الحين، مو لا. شنو ايش فيك؟ مو الحين، شوف الحين شلون تمرين. هذا خليه اخر شيء الف فيه. لا لا لا، اقدر من صوب الثاني، خرعتني. عبالي بتقصين ريولي. لا انت فوق، ما راح يحوشك شيء. انا خوف. انا اللي باكله، اذا لفيت زر راح يجيلي الليزر. لا لا لا، قبل لا تلفين هذا لفي الباجي. خلي هذا اخر واحد. صبر. يو كانت بتقص ريولي. ما تقدرين تعبرين الحين، شوفي. ما عليك ما عليك. الروابط لا ما يصير، تقدرين بال whisper او بال Discord. اصبر يا ولد، انت قاعد توترني اكثر من الليزر، اصبر. المفروض بعد بات. I know، ابي افتح شيء ثاني. شنو اللي غلط؟ Press button. لا، الصوب الثاني. الحين المفروض يصير. امبي شنو قاعد يصير؟ شنو الغلط؟ اي والله يامي احسه متوتر. انا خوف من الليزر. يامي هل انت بخير؟ انا خوف من الليزر. اي كذي okay. ما في خوف ما في خوف، ادري شو اسوي بس توترت. الحين اطلع شوي شوي ودش الغرف اليمين يسار. Okay. اي حق القرنقش، والله تضحية حق القرنقش. وين الغرف يمين يسار؟ انا رحت الغرفة هذه. في غرفة فيها اي هذا اللي قاعد تاخذ منها. أنا مرة الأزرار تصير سوني، ومرة الأزرار تصير keyboard، ومرة Xbox. أصلاً زين تصير عندك سوني، أنا ما تصير سوني، أنا يا Xbox يا keyboard. لا لا مو سوني، أقصد keyboard و Xbox بس. زين ليش ما تختاري هي شيء واحد؟ ليش يا keyboard؟ اي بال Discord أو whisper الطريقة. يلا انا ناطرك هناك. Wait في مكان، تعال عندي تعال عندي. بعد؟ انت قاعد لو تشوف القرنقش اللي عندي. الله قرنقش. اوه لا تين صوبي. حليلهم حليلهم، يشبهون ناس وايد اعرفهم. لا ما اقدر اخذ البيضة، انت اخذها. اي عندك. وين في بيضة بعد؟ الله. Wait. اي فاي من نور، يا طرشينا لي بال Discord او whisper. Okay. و thank you thank you مقدما. في صندوق بالنص شلون ناخذه؟ الحين لا هذا بعدين. هذا فخ، نفس فخ شدو بالكلام الحلو. تعال صد فوق. Okay. اي هذا ارسل Discord. تمام تمام thank you. انا شكلي بسويها ورا ال chapter هذا لان الحين ما اقدر اطلع. عاد ان شاء الله يضبط. انت فوق يامي؟ Yes. Safety first. انا اخاف ان يا عمي لا تحركاتي فينا العيد تكفى. okay الحين هو الباب اللي بالنص هناك. الحين لفي يسار بس. الفهم الفهم. wait بس اتوقع تمام، ما له داعي تلف هذاك. لا بلا بلا لا الفهم من الصوب الثاني. الحين المشكلة لما انا الفه هل راح يحوشني ولا لا؟ اتوقع غلط بس يلا. زين شنو اللي غلط؟ اللي قلت لك عنه المفروض تخلينا بمكان ما تدسينه. ايوه شنو مودي؟ لا دقيقة. ايه كذي okay بس. Okay دقيقة، okay دقيقة يومي بسوي حركة. لا تنزل. راح يون؟ لا ما طلعوا. كان المفروض في عناكب GG والله. ما طلعوا مودي. انت بتروحين فيها. Okay كفو كفو. الحين شوي شوي دش في ليزر بالنص يامي. يمكن غيره ما تدري اني والله، لان اذا فتحتهم راح اموت. اخ اخيرا. اوف دقيقة دقيقة. كليت انت بيضة صح؟ والله nice البيضة. What is this place? شيشي والله شيشي. ما بقسم انتو ايش فيكم؟ ايش فيكم؟ يوعونا يوعونا. حتى How can they survive underground? These are no ordinary flowers. Wait. Welcome welcome النور. حياك حياك. وي Umbrella. Umbrella. What? What was Umbrella doing? I don't know. It doesn't look like anyone's been around for a while. If Whiskers here, Umbrella is here. This place a secret. Some of this لازم. equipment's got the Tricell logo on it. Are they working together? اسمي بان ايه ادري ادري يامي. مودي يقول لك هال chapter هذا العلاج اهم من الاسلحه. اوف شيشي والله شيشي. شي. ها تبينا نوقف هني ونكمل باكر نخلصها ولا نكمل؟ لا خلاص نخلصها باكر. ماشي ماشي، لان الحين احنا بلشنا 5 فباقي لنا 5 و6. باكر ان شاء الله النهايه. بس كذي تمام. خلينا نشوف شنو في شيء. شنو هذا بعد؟ في سلاح جديد. فرد. بس فرد اي واحد اللي قوي هني السؤال. Bulletproof vest. انا ما ابي. الحين حطوا لنا هذا مال ال bullet. منو يطق bullet؟ ما عندنا bullet احنا هني. دراني. يعني بس ان شو يسمونه نشغ نطور مرة نبيع بعدين ندش. انا قاعد ابيع الجواهر وبعدين ready. طيب اشتري heal، heal اهم شيء. يامي اذا كذا ما تقدر تاخذ هيلين. Okay. انا هيلين وانت two. Two two. أكبر غلطة Capcom لما أنهت أي من صدقك غلط. وش هو الفكرة؟ هذه أنا ببيعها. ولا كم سعرها؟ أكيد بيضة معفنة. كم؟ 2000. ايش دعوة البيضة ب 2000؟ معفنة. بيضة بيضة. اي معفنة اللي تاكلها وتموت. بعد ب 2000. 2000 يعني إيه، غالية. فيها 600 دينار، ايش دعوة بيضة معفنة 600 دينار؟ لا وفي بيضة ذهبية هذه أكثر بعد. بس هذه عملتهم الان، شنو الان ما ادري، يمكن دخلوا chapter تمساح روحوا جزيرة البيت جمعوا بدال ما تشوف. لا لا لويا لويا لازم احساس المغامرة مودي. يبينا نغش لازم صح؟ تشوفون كذي، اي نشوف كذي الموتة نقول help help لازم. احنا ما نغش يا مودي. We no no no. ايه مودي يقول لك شفت البيضة المعفنة؟ تقدر تستخدمها سلاح تطق فيها الزومبي يموت على طول. بعد. انا بعتها والله 2000 احسن من اني اذبح زومبي. Upgrade. Okay هذا طورته كامل. هات لا تقولي لي شريت 5 علاج؟ يا شاطر. في خير شو اسمه الحين. نموت. نبي نشوف الموتات. اسكت يا دجوينة توك خوش واحد. Help الزمن، اي والله help الزمن. خلاص نطق ready الحين؟ يلا ready. عشان يسوي checkpoint. Checkpoint على طول checkpoint. 5 1 بعدين 5 2 بعدين 6 آخر chapter. فإن شاء الله بكرة النهاية. We can worry about this later. First, we need to find out about Jill. You're right. Let's see what we can dig up. يلا كذي stop. Yes yes. يلا يلا دزي link حق شو اسمه. يا ساتر ولك. دزي link حق هذا وين النصاب وينه؟ روح تفاهم مع يامي انا مالي شيء. انزل لي دجوينه تعال. اخ يلا دير بالكم. الحين شنو نروح ماك ولا؟ انا الحين بسكر اي لان ابي اعلق صبر. Just chatting, just chatting. يعني انا بسكر بس انت بتسكر ولا شنو؟ انا لا بذبث بس دام فيها ماكدونالدز اروح وارجع. يا صح. يلا يلا ماشي. فيها نم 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 نم. يلا bye bye. Bye. هلا بالاصدقاء، welcome منور welcome. حمود والله زين ما بقى شيء ونخلص اللعبة، مع انها في وايد شو اسمه achievements. ولا ايش دعوة في كم؟ في 43 achievement بعد. ولا شوف 17 بس مطلع من اصل 70. ايش دعوة؟ ليش اللعبة للحين عندكم شغالة؟ لحظة. والله ايش كثرهم. Complete one. Save partner times with help is displayed. Complete chapter 5. Okay, complete 6. Thank you منور. عاد اكثر من مره طورت ال setup مالي، بعضهم حاطهم صور ولقطات بالانستغرام، بس ان شاء الله في update جديد حق ال setup، ان شاء الله اضبطه بعد اكثر كذي شوي شوي. ف اي يا اصدقائي، الحين ان شاء الله بوقف، بس بعد شوي ان شاء الله برجع، يعني خلينا نقول واحدة ان شاء الله نلعب Steam مرتين، Steam مرتين. شنو Steam مرتين؟ ايه نشوف يا نلعب مع الشباب اذا كانوا موجودين Dead by Daylight، او نشوف لنا شيء، شو اسمه. ايه لا لا، انا احب اغير دائما ال setup دائما، خاصة هني بعض المرات اغير ال figure ات، احط figure ات ثانية بعض المرات، يعني ابدل بين ال figure ات اللي عندي كذي عشان تشوفينه شوي اوضح. للحين يعني هذا ال box للحين ما بطلته، هذا box ثاني بعد للحين ما بطلته، وفي ان شاء الله كذي ابدل بينهم، يعني مع الوقت ان شاء الله يكون احلى واحلى باذن الله. فاي يا اصدقائي، نشوف اذا في احد موجود نسوي له raid خفيف بسيط، واذا ما في احد موجود ان شاء الله انا برجع لكم الساعة 1 تقريبا. منو موجود؟ منو موجود؟ بس خليته simple اكثر لان به انظف وسهل. اي نفسك، انا الوسواس لهني دائما، يعني غرفتي دائما انا انظفها كل تقريبا اسبوعين تنظيف العادي، اما التنظيف اللي اشيل كل شيء وانظفه بديتول وما ادري شو بعدين ارده، كل شهر ونص، شهر، شهر ونص، شهرين بالكثير، لان الغبار ما احبه ما احبه. فعندي هذه حتى الماكينه لو تلاحظين، هذه مالت الغبار استخدمها، فرش ما فرش وهالسوالف، يعني كذي كذي، لانه صدق الغبار احسن شيء ضد الغبار. اذا تبين اشتري هذه، تعرفين المكيف اللي تنحط بالصاله كذي، اللي هي شو اسمها، ال Pro Filt'r، شيء كذي، هذه قويه، تاخذيها تقلل وايد من الغبار، مو شويه. المنقي ترى هذول ترى منهم فايده، مو ما منهم فايده، منهم حيل فايده. غير الغبار ينظفون الجو، لان احنا لا تنسين منطقه دول الخليج غير ان الحار والغبار المصانع ما المصانع، فالهواء ما عندنا مو نقي وايد. يعني حتى ذاك يوم قاعد اشوف بالمواقع مكتوب ان المنطقه اللي احنا فيها هذه، يعني مثل الكويت ولا قطر ولا هذا، ننصح انه يحطون هذا المنقي، فكذي. فبالعكس حلو حلو، ينفع ينفع. فاي اصدقائي، ان شاء الله نراكم بعد شوي، شو اسمه، الساعة 1.